السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم أصدقائي في حكاية جديدة من مكتبة الحكايات. حكايتنا لهذه الليلة ستكون بعنوان الأميرة فيروز أميرة سمرقند. أتمنى أن تنال إعجابكم، ولكن قبل أن نبدأ لا تنسوا أصدقائي الاشتراك في القناة دعما لنا للاستمرار. سماعا طيبا. كان يا مكان ولا يحلو الكلام إلا بذكر النبي العدنان محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. كانت مدينة سمرقند قبل بضع مئات السنين إحدى كبريات مدن الشرق، وكان لها 3 بوابات، وهن البوابة الشرقية والبوابة الغربية، بالإضافة إلى البوابة الوسطى. وكان يحكمها ملك سريع الانفعال مفرط العصبية. وكانت لذلك الملك بنت وحيدة أطلق عليها اسم الأميرة فيروز. وكانت تلك الأميرة تفتخر بذكائها وتغتر بجمالها، وبسبب تلك الخصلتين فإنها تتعالى بهما على الجميع حتى على أبيها أحيانا. وقد حاول أبوها تزويجها، لكنها كانت ترفض جميع الخاطبين بحجة أنهم أدنى من مستواها الفكري وأحقر من أن يتنعموا بجمالها. وفي أحد الأيام حضر إلى البلاط أمير ذكي وسيم بدعوة من الملك، وكان اسمه خلدون. وكان الملك قد راهن وزيره على أن فيروز ستقبل به زوجا لها عندما تراه، لكن رأي الأميرة بخلدون كان كحال من سبقه، فأصيب الملك بالإحباط وخسر الرهان. وفي تلك الليلة كانت فيروز تلاعب أباها الشطرنج، فاستطاعت أن تتغلب عليه بعد 10 نقلات فقط، فانزعج أبوها وطلب منها أن تترفق به قليلا في اللعب، ثم أعاد اللعب معها، لكنها تمكنت هذه المرة أيضا من هزيمته بعد 7 نقلات فقط. فثار الملك وقلب رقعة الشطرنج، ثم صب جام غضبه عليها، فقال وهو في نوبة الغضب: لقد ضقت ذرعا بكبريائك الأجوف ونبرتك المتعالية، فلا شيء يرضي غرورك مهما كان جيدا. لا ألذ الأطعمة ولا أجود الملابس، وحتى الملوك والأمراء لا يملؤون عينيك. لذا فها أنا ذا أقسم صادقا بأني سأزوجك غدا إلى أول شخص يدخل من البوابة الشرقية عند أول شعاع للشمس، ولن أتراجع عن قسمي هذا أبدا. ثم غادر الملك تاركا ابنته في حالة صدمة. وعند الفجر تنكر الملك مع وزيره وانطلقا فجرا إلى البوابة الشرقية، ثم بدأ بالانتظار. وعند بزوغ أول شعاع للشمس دخل من البوابة رجل بدين وأصلع يجر خلفه عربة خشبية، فاعترضه الملك وسأله عن اسمه وعن صنعته، فأخبره الرجل أن اسمه بلال وهو يبيع البصل، ثم سأله إن كان متزوجا، فأجاب الرجل بالنفي. فطلب منه الملك أن يتبعه، مخبرا إياه بأنه سيشتري منه كل البصل الذي في عربته. فلما بلغ به القصر كشف هو ووزيره عن تنكرهما ودخلوا به إلى القصر، فتفاجأ الرجل المسكين واضطرب، فأخبره الملك ألا يخاف، وأنه إنما جلبه إلى هنا ليزوجه ابنته الأميرة فيروز. فزاد اضطراب بائع البصل وضحك من شدة وقع الصدمة وهو يتصبب عرقا. ثم أمر الملك المنادي أن ينادي في المدينة بأن الليلة ستشهد زواج الأميرة فيروز من بلال بائع البصل.
وعندما علمت فيروز بالخبر توسلت إلى أبيها أن يتراجع عن قسمه، لكنه لم يفعل، فغضبت وأقسمت هي الأخرى أنها وباستخدام ذكائها ستجعل زوجها يطلقها خلال أقل من 10 أيام. فقبل الملك التحدي، ووعدها أنها إن عادت إليه مطلقة قبل نهاية اليوم العاشر فسوف يصدر الملك اعتذارا عاما بحقها أمام الشعب. وهكذا تم الزواج باهتا سريعا على غير عادة زواج الأميرات. والأدهى من ذلك أن الملك أمر بلال أن يأخذ زوجته إلى بيته حيث يسكن، ولم يسمح لهما بالمكوث في القصر، بل ومنع فيروز أن تأخذ معها أيا من حليها ومجوهراتها، وسمح لها فقط أن تخرج بالثوب الذي عليها. ثم اقترب الملك من بلال وشدد عليه ألا يطلقها مهما ألحت فيروز عليه بذلك، وله أن يعاملها كما يشاء، فهي في الأخير زوجته وليست أميرة القصر بعد الآن. وطلب منه ألا يخاف منها وأن تكون له الكلمة العليا عليها. باختصار أمره الملك أن يفرض رجولته عليها حتى يلين دماغها المتحجر حسب وصفه. خرج بلال من القصر يجر عربته خالي الوفاض، إلا من أميرة خانقة تلعن حظها العاثر في كل خطوة تخطوها باتجاه بيت زوجها. فكان بلال مشغولا بالتفكير في كيفية إطعام ذلك الفم الجديد الوافد إلى بيته الصغير المتداعي، فرزقه بالكاد يكفيه هو شخصيا، وجلالة الملك لم ولن يساعده ماديا في زواجه هذا باستثناء حفلة الزواج المقتضبة. وإذا أرادت الأميرة أن تأكل فعليها أن تساعده في عمله، هكذا فكر بلال. وأثناء الطريق أدرك بلال أن الأميرة قد تعبت من المشي، فقال لها بحياء: يا سمو الأميرة. ثم تذكر كلام الملك فأردف قائلا: يا فيروز. هنا التفتت إليه فيروز بغضب وصاحت: كيف تخاطبني باسمي هذا؟ ألا تعلم من أكون؟ رد بلال بصعوبة: لكن جلالة الملك هو من أمرني بذلك. فقالت هي: جلالة الملك ليس هنا الآن، عليك أن تقلق وأن تخشى مني أنا. والآن ماذا كنت تريد؟ فقال لها: إذا كنت قد تعبت من المشي فبإمكانك أن تركبي العربة. ذهلت فيروز فتفاقم غضبها وصاحت: أتريدني أن أركب مع بقايا قشور البصل حتى تتشبع بشرة الملكية الرقيقة الفاخرة برائحة البصل؟ هل أنت مجنون؟ سكت بلال ولم يتكلم حتى بلغ بيته قبيل منتصف الليل، فأنار السراج، فدخلت فيروز وهي تغطي أنفها بالمنديل كي لا تتأذى من رائحة البيت الخانقة حسب زعمها. جالت فيروز ببصرها في المكان، ثم عابت البيت وانتقدته بشدة، ثم طلبت منه فراشا تنام عليه لأنها شديدة التعب من بعد الطريق وكثرة المشي. فأشار هو إلى فراشه، فلما عاينته أشاحت بوجهها عنه قرفا، لكنها عادت ووضعت خمارها على الفراش، ثم استلقت عليه وطلبت من بلال ألا يقترب منها بتاتا، ثم انقادت للنوم. في الصباح الموالي تحير بلال في أمرها، فهو عليه أن يعمل كي يأكل، وليس من المناسب ترك الأميرة في أول يوم زواجه منها، لكن عذره في ذلك أن الزواج كان إجباريا وبلال لم يكن مستعدا له، وأيضا عليه أن يطعم فيروز وإلا أسمعته ما لا يرضيه. وهكذا خرج بلال للعمل. وعند الظهيرة عاد إلى منزله فوجد الأميرة ما تزال نائمة، لكنه عندما فتح الباب فتحت هي عينيها وأخذت تدير بصرها في المكان، ثم صاحت: من أنت؟ فرد عليها بلال:
بأنه زوجها، فقالت له: تذكرت، كنت أعتقد أن مسألة الزواج برمتها كانت مجرد كابوس مزعج، وأنه سينتهي ما إن أصحوا. ثم فركت عينيها وطلبت طعاما، فأحضر هو إلى فراشها بعض الطعام، فانتقدته وقالت: ما هذا؟ فقال بلال: هذا نصف طعامي أشاركك إياه. عذرا إن لم يكن بجودة طعام القصور، فأنا لم أكن أحلم أبدا عندما خرجت للعمل صباح الأمس بأنني سأتزوج بأميرة البلاد عند المساء. هنا ضحكت فيروز من سخرية الحياة ضدها والتي وضعتها في مثل هذه المواقف، ثم قررت أن تخرج غدا للعمل مع بلال. فدهش بلال من جرأة قرارها، وهي التي لم تضطر للعمل في حياتها من قبل يوما واحدا، فأخبرته بأنها لو استمرت على بقايا الطعام التي يحضرها إليها فسوف تذبل بشرتها ويذوي حسنها وجمالها. وهكذا خرجت فيروز فجر اليوم التالي مع زوجها إلى السوق، وعندما أراد بلال أن يأخذ البصل من التجار منعته عن ذلك، وطلبت منه أن يشحن عربته بالتفاح والفواكه الأخرى. فاستغرب بلال وأخبرها بأنه لا فرصة له في بيع الفواكه، لأن الكثيرون يبيعونها غيره في السوق، لكن باعة البصل قليلون، غير أن فيروز أمرته أن ينفذ ما طلبته منه، ففعل بلال ذلك على مضض ومن غير اقتناع. وفي السوق لم يستطع بلال أن يبيع شيئا من الفاكهة التي كانت لديه حتى كاد النهار أن ينتصف، فالتفت إلى فيروز التي تقف جنبه وهي تغطي وجهها بخمارها، وقال لها باستياء: ألم أخبرك؟ فلقد بح صوتي ولم أتمكن من أن أبيع ولو حبة واحدة. آنذاك تقدمت هي ورفعت خمارها قليلا، فكشفت عن وجهها، ثم وقفت للبيع مكان زوجها. فلما اكتشف الزبائن وجود بائعة في السوق بهذا الجمال الفائق حتى تسابقوا على الشراء منها وازدحموا على عربتها، وما هي غير ساعة وإذ بالعربة تفرغ تماما من بضاعتها، ومن دون أن يضطر بلال إلى إيذاء حنجرته بصياحه المعتاد. سر بلال بمنظر النقود التي جمعتها له زوجته، وفي طريق العودة إلى البيت قامت فيروز بشراء اللحم وسائر اللوازم الأخرى من أجل إعداد وجبة طعام تليق بها كما تدعي، ثم أخبرته بأنها ستواصل البيع لأجله شريطة ألا يقترب من فراشها. وبعد مضي أسبوع على هذا المنوال تجمع لدى بلال الكثير من المال بفضل زوجته، ثم قام بتحويله إلى ذهب، فكان 10 قطع ذهبية. وعند المساء وضع بلال النقود أسفل وسادته، لكن فيروز طلبت من بلال أن يريها النقود ففعل ذلك، ثم أخلد للنوم وطلب من زوجته أن تعيد النقود، فأحس بها وهي تمد يدها أسفل وسادته لتعيد النقود. فلما استيقظ صباحا تفقد النقود لكنه لم يجدها، فذهل بلال وقلب البيت رأسا على عقب وهو يبحث عن نقوده كالمجنون، فلم يعثر عليها كذلك. حين ذاك التفت إلى زوجته وسألها عن النقود، فأنكرت رؤيتها، فلم يصدقها بلال واتهمها بأنها لم تعد إليه النقود حينما طلب منها ذلك. فكيف تختفي القطع الذهبية والوحيد الذي كان معه في البيت والذي يعلم بشأن تلك النقود هي زوجته فيروز؟ فلما وجدها بلال مصرة على الإنكار طلب منها في تلك الحالة أن يصحبها إلى بيت الصدق، وهو مكان مقدس يقع في ضواحي سمرقند. ومن الخصائص العجيبة لذلك المكان هو أن الذي يكذب فيه متعمدا فإنه يصاب فورا ببرص في وجهه، والبرص هو مرض يصيب الجلد ويترك بياضا. وافقت فيروز على الذهاب إلى ذلك المكان بكل ثقة، لكنها اشترطت عليه أن يطلقها
إذا ظهرت براءتها، فوعدها هو بذلك لأنه كان متأكدا جدا من جريمتها. ثم قام بلال باصطحابها فورا وبلا تردد، وكان بيت الصدق يبعد مسيرة يوم كامل على الأقدام. وأثناء الطريق مر الاثنان على مستنقع مليء بنبات القصب، فطلبت فيروز من زوجها عصا من القصب كي تتكئ عليها لأن المشي قد أرهقها، فأحضر بلال لها عصا طويلة ثم استأنفا المسير. وعندما بلغ بيت الصدق، وكان بيتا من حجر في مكان منعزل، طلب بلال من زوجته أن تتقدم وتجهر بالحقيقة بشأن النقود. فناولت فيروز عصاها لبلال كي يمسكها لها، بينما جلست هي وأقسمت على أن النقود ليست بحوزتها لأنها قد أعادتها إلى زوجها. يصفر وجه بلال حينما لم يحدث لها شيء، فهذا يعني بأن فيروز صادقة في دعواها، وأنه قد ظلمها باتهامها إياها بالسرقة. آنذاك اضطر بلال أن يطلقها لأنه كان قد وعدها بذلك. وهكذا عادت فيروز إلى قصر والدها وهي تحمل بيدها وثيقة طلاقها من بلال، وذلك قبل أن تمضي 10 أيام على زواجها منه، تماما كما راهنت أباها. ولأجل ذلك اضطر أبوها الملك أن يرسل مبعوثه لينادي في سمرقند عن اعتذار الملك الرسمي لابنته لإجبارها على الزواج دون موافقتها. أما بلال فإنه قد عاد إلى بيته خالي الوفاض، إلا من القصبة التي كانت فيروز تتكئ عليها. فلما دخل بيته شعر بالخنق الشديد، فضرب بعصاه الأرض بشدة، وهنا انفلقت العصا، وإذا بالقطع الذهبية 10 تتساقط منها. وقف بلال عدة لحظات وهو شديد الذهول لما حدث، فاستطاع أن يحرز كيف تمكنت فيروز من خداعه لتحصل على الطلاق، إذ أنها عندما اتخذت عصا القصب كعكازة فإنها قد قامت بحشوها بالقطع الذهبية. وعندما وصلت إلى بيت الصدق قامت بدفع العصا إلى بلال لتتفرغ هي للاعتراف. وعندما أقرت بأنها أعادت النقود لزوجها فإنها قد نطقت بالحقيقة فعلا. يا لها من فتاة ذكية وماكرة. هكذا فكر بلال الذي رغم سروره باسترجاع النقود، لكنه رغم ذلك فقد عاد إلى عمله السابق في بيع البصل. لم يطل الأمر بعد ذلك بين فيروز وأبيها، حتى أقسم هذا الأخير مرة أخرى في إحدى نوبات غضبه على أن يزوجها غدا من أول شخص يدخل البوابة الغربية لسمرقند عند أول شعاع للشمس. وهكذا خرج فجرا متنكرا مع وزيره كعادتهما، وارتقبا دخول القادم الغريب. فكان هذه المرة رجلا طويلا كبيرا في السن، فلما سأله الملك عن أحواله أجابه بأن اسمه حاتم، وأنه يعمل حانوتيا أي صانع توابيت، كما أنه متزوج وليس له أبناء. قام الملك باصطحاب حاتم إلى القصر، وهناك عرض عليه الزواج من الأميرة لتكون زوجته الثانية. حاتم فوجئ بالأمر طبعا، لكنه وافق في النهاية، فليس له أن يرفض أمر الملك حتى لو أراد ذلك. وهكذا بعث الملك مناديه لينادي في سمرقند أن الليلة ستشهد زواج الأميرة فيروز بحاتم الحانوتي. وعندما علمت فيروز بالأمر تحدت أباها بأنها ستحصل على طلاقها منه، وذلك خلال 7 أيام هذه المرة. فقبل الملك التحدي كذلك، ووعدها كما وعدها سابقا بأنه سيصدر بحقها اعتذارا عاما للشعب، لكن المنادي هذه المرة سيكون وزيره شخصيا. أخذ حاتم زوجته الجديدة للبيت، وكانت شخصيته على العكس من سلفه بلال، فقد كان نزقا حاد الطباع، لذا فهو ومن أول ليلة
أمر فيروز بأن تعتني به وبزوجته الأولى، لأنهما كبيران في السن وليس لديهما أولاد للعناية بهما. ثم رفع عصاه وهددها بالضرب إن لم تستجب له، فلا يهمه إن كانت أميرة بنت ملك، لأن الملك نفسه خوله بتقويم سلوكها إن لم تنصاع لزوجها. فيروز عملت بأمر زوجها، فكانت كالجارية المطيعة لهما، لكنها وإن فعلت ذلك فلأنها تخطط لأمر ما، تخطط للحصول على الطلاق قبل انقضاء اليوم السابع. زوجة حاتم الأولى شعرت بالغيرة الشديدة من شدة جمال فيروز، فأخذت تقف في طريق زوجها كلما حاول التقرب من الأميرة العروسة. وأثناء الليل بقيت فيروز صاحية حتى وقت متأخر، وهي تفكر بطريقة للخلاص من هذا الزواج. وإذا بها تلمح حاتم وهو يخرج من غرفة زوجته الأولى، ثم يتوجه إلى الورشة الملاصقة للمنزل والتي يصنع فيها التوابيت. ثم شاهدته وهو يفتح أحد التوابيت المتقنة الصنع ويستخرج منه عقدا من الألماس. أخذ حاتم يتأمل العقد بسرور بالغ، فلما أشبع عينيه من النظر إليه أعاده إلى حيث كان، ثم قفل عائدا إلى حجرة زوجته. استحوذ الفضول على فيروز، فدخلت الورشة وشاهدت ذلك التابوت، وكان أجمل التوابيت وأتقنهن صنعا، ففتحته وبحثت عن العقد حتى عثرت عليه مخبأ في بطانة التابوت. كان العقد جميلا حقا ويسر الناظرين، وهنا اتضحت لدى فيروز ملامح خطتها التي ستطبقها للحصول على طلاقها. في اليوم التالي قامت فيروز بافتعال مشكلة مع حاتم، فهو كان لا ينفك من التفاخر حول كونه قد أنقذ سابقا الكثير من الأرواح، وأن الناس بحاجة إليه بينما هو ليس بحاجة لأي أحد. لكن فيروز تعمدت إثارة حفيظته عندما أكدت عليه بأنه بحاجة إليها، وأنها بإمكانها حتى هي أن تنقذ حياته دون أن يشعر. فسخر حاتم من كلامها وتحداها إن هي تمكنت من إنقاذ حياته من حيث لا يتوقع أبدا، فسوف يحقق لها كل ما تطلبه. فأجابته هي أنها لو نجحت في ذلك فطلبها الوحيد هو الطلاق بطبيعة الحال، فوعدها حاتم بذلك. بعد عدة أيام اضطر حاتم للخروج لإحضار الخشب اللازم لصنع التوابيت، فترك فيروز في الورشة وأخبرها بأنه سيأتي بعد قليل ببعض زبنائه من أصحاب ديانة أخرى غير مسلمة، وطلب منها أن تبيعهم تابوتا معينا. فأشارت هي إلى التابوت الجميل الذي يختزن العقد الماسي، وقالت: وماذا عن هذا التابوت؟ فقال لها: إياك ثم إياك أن تقتربي من هذا التابوت، إنه ليس للبيع أبدا، أتفهمين ذلك؟ وبعد أن غادر حاتم لم يمض وقت طويل حتى حضر بعض الرجال وطلبوا شراء تابوت، وأخبروا فيروز أنهم يحتفلون في ديانتهم كل عام باحتفال خاص يسمى بعيد الموتى، حيث يضعون في التابوت دمية محشوة بالأحجار كهيئة الميت، ثم يطوفون بها في أرجاء منطقتهم وترافقها بعض الطقوس، وفي النهاية يدفنون التابوت في مقابرهم قبيل الغروب، ثم ينصرفون إلى حال سبيلهم. فسألتهم فيروز: وما أنتم فاعلون بالشخص الذي ينبش القبور؟ فأجابوا بأن قوانينهم تقضي بقتل الشخص الذي ينتهك حرمة المقابر إلا إذا كان لديه سببا وجيها جدا. ثم سألوها عن سبب تطرقها لتلك القضية، فأخبرتهم بأنها قد سمعت هذا الصباح بعض الإشاعات عن سارق في سمرقند ينبش القبور ويسرق الأكفان. فشكرها الرجال على تلك المعلومة وأبلغوها بأنهم سيأخذون حذرهم. وهنا قامت فيروز ببيعهم التابوت الخاص، نفس التابوت الذي شدد عليها حاتم ألا تبيعه،
فسر الرجال لجماله وشكروا فيروز مرة أخرى، وبسبب ثقتهم بها فقد طلبوا من فيروز أن يأتمنوها على الدمية التي سيستخدمونها في الاحتفال ريثما يذهبون للسوق ويعودون. فوافقت فيروز، فوضعوا الدمية في الورشة وانصرفوا. وبعد ساعة من الزمان عاد الرجال فوجدوا تابوتهم وبداخله الدمية قرب الورشة، فحملوه وغادروا. أما حاتم فأول ما فعله لدى عودته هو دخوله الورشة ليتفقد التابوت الخاص، فلما لم يجده في مكانه جن جنونه وفقد أعصابه، فأخبرته زوجته الأولى بأن فيروز قد باعته لأولئك الرجال. فصاح حاتم: وتلك الحمقاء فيروز أين هي الآن؟ ردت الزوجة: لقد هربت من البيت بعد سوء فعلتها ولم تخبرني إلى أين. فأخذ حاتم يصيح: يا للمصيبة، يا لهول المصيبة. فقالت: لماذا أنت مهتم جدا بذلك التابوت العتيق؟ فأجاب: إنه ليس التابوت اللعين، بل ما بداخل التابوت. فقالت: وماذا بداخله؟ حين ذاك كشف لها حاتم عن سر امتلاكه لكنز لا يقدر بثمن وعزيز جدا على قلبه. كانت عائلته قد توارثته لأجيال حتى وصل إليه، وتقع على عاتقه الآن مسؤولية صيانته وإعادته إلى مكانه. غادر حاتم إلى حيث وجد القوم يحتفلون خلف تابوتهم، فسار معهم وهو يفكر بالطريقة التي سيحصل فيها على كنزه دون أن يثير انتباههم، وإلا اتهموه بتخريب احتفالهم، لذا قرر أن ينتظر. وفي النهاية قام القوم بآخر طقوس الاحتفال، وهو دفن التابوت في مقابرهم، ثم انصرفوا لحال سبيلهم. وعندما علم حاتم بمكان دفن التابوت عاد ليلا وهو يحمل مجرفته وشرع بالحفر، وأخيرا وصل إلى التابوت، لكنه وقبل أن يفتحه وإذا بعدد من الرجال يحيطون به ويقبضون عليه متهمين إياه بتدنيس المقابر، حيث قرروا قتله الآن وفي الحال حسب قوانينهم. حاتم أصيب بالهلع فلم يقوى على النطق أو الكلام، فاستسلم لهم وأدرك أنها نهايته. وهنا حدث أمر عجيب، إذ انفتح التابوت من تلقاء نفسه، فأصيب الجميع بالرعب وشخصت أبصارهم نحو القبر. تلا ذلك أن خرجت الدمية من التابوت وهي تقف على قدميها وتتحرك وتلتفت كالأحياء تماما. سيطر الذهول على الكل وكادوا أن يهربوا فزعا، لولا أن نطقت الدمية بالقول: انتظروا، لا تقتلوا زوجي. ثم قامت الدمية بتمزيق القماش عنها، فإذا هي فيروز. كان حاتم هو أكثر المصدومين مما يحدث، لكن فيروز اقتربت من الرجال وأخبرتهم أن حاتم إنما حفر القبر لينقذها من الموت اختناقا، وهو سبب وجيه جدا ليرفع عنه عقوبة الإعدام. الرجال الذين اشتروا التابوت منها سألوها عن سبب قيامها بذلك، فأخبرتهم بمسألة التحدي بينها وبين زوجها، وبأنها قامت بإفراغ الحجارة من الدمية ثم ولجت داخلها، بينما قامت زوجته الأولى بخياطة الدمية عليها من الخارج. فيروز لم تخبرهم بشأن العقد الماسي، لكنها أوضحت لهم بأن شدة حب زوجها لها هو الذي دفعه للمخاطرة بحياته وإنقاذها. آنذاك أطلق الرجال سراح الزوجين، خصوصا بعد أن علموا بأن فيروز هي ابنة ملك سمرقند. وفي طريق العودة قال حاتم: إذن فزوجتي الأولى قد اشتركت معك في المؤامرة ضدي. ردت فيروز: توقها لطلاقي منك هو ما دفعها لمساعدتي، لقد فعلت ذلك لأنها تحبك وتريد أن تحافظ عليك. ثم أخرجت هي من جيبها العقد الماسي وناولته لحاتم وهي تقول: تفضل، هذا الذي خاطرت بحياتك لأجله.
أخذ حاتم العقد منها فدمعت عيناه فرحا به، ثم قال: يا لك من امرأة ذكية وجريئة وشعاعة. فيروز: أنت طالق. وهكذا عادت فيروز إلى أبيها وهي تحمل بيدها ورقة الطلاق الثانية، ولما ينقضي اليوم السابع على زواجها. فكان عن أوفى الملك بوعده، وبعث بوزيره شخصيا لينوب عنه في الاعتذار لابنته، مناديا بذلك في أزقة سمرقند. بعد التجربتين الفاشلتين اللتين خاضتهما فيروز، اعتقد الملك أن ابنته ستوافق هذه المرة على أي أمير يتقدم إليها. لذلك قام الملك بتنظيم حفلة في قصره، دعا إليها عددا من الأمراء، وطلب من فيروز أن تكون مضيفة الحفلة وأن تستقبل الضيوف، ففعلت ذلك. فيروز كانت تدرك نوايا والدها، وإنه إنما أقام الحفلة حتى تختار عريسا لها، فأرادت فيروز أن تعلم أباها درسا في عدم التدخل في شؤونها، فقررت أن تدلي بتصريح مهم في منتصف الحفلة، لكنها انتظرت قدوم الأمير خلدون حتى يكتمل نصاب قائمة الضيوف التي أعدها الملك مسبقا. غير أن خلدون لم يحضر إلى الحفلة. عندها وقفت الأميرة فوق إحدى الطاولات وأعلنتها صراحة بأنها لن تتزوج إلا بمن يفوقها ذكاء، وليس من بين الحاضرين من هو أهل لذلك أبدا. لذا فعلى كل أمير أن يحفظ ماء وجهه وأن ينصرف بما تبقى له من كرامة. شعر الجميع بالإهانة، فخرجوا وهم ناقمين من الملك وابنته الشديدة الوقاحة والصلافة كما وصفوها. أما الملك، وبعد أن أفرغ جام غضبه على فيروز، فقد عاد وصرح بأنه سيزوجها غدا من أول شخص يدخل سمرقند من بوابتها الوسطى عند أول شعاع للشمس. وكان الداخل هذه المرة هو رجل ملتحي كث الشعر، يضع رداء بنيا يغطي رأسه، ويمسك بلجام فرسه التي تمشي خلفه، وكان صامتا يتميز بهدوء غريب وذو نظرات غامضة. كان اسمه عبيدة، وعندما أنبأه الملك بأنه سيزوجه ابنته لم يقل شيئا، واكتفى بإماءة من رأسه. الأميرة تحدت والدها أيضا، لكن هذه المرة وعدته بأن الطلاق سيتم خلال 3 أيام فقط. فوعدها الملك من جانبه أن ذلك لو تم فسوف يسير بجلالته شخصيا في شوارع سمرقند ليعلن عن أسفه لابنته. وضع عبيدة زوجته على ظهر فرسه، ثم انطلق يعدو بها طويلا حتى خرج من سمرقند، واستمر بالعدو. فقالت له فيروز: إلى أين تريد أن تصل بنا؟ لكن عبيدة لم يجبها، إلى أن بلغ بها قلب الصحراء حيث الرمال مد البصر. فعلمت فيروز آنذاك بأنه من سكان الصحراء، ثم نزل معا. وقام بعدها عبيدة بتصرف غريب، إذ ضرب فرسه فأخذت تعدو حتى اختفت عن الأنظار. ففزعت فيروز وصاحت: ويحك، أمجنون أنت؟ لقد أهلكتنا، لماذا أطلقت الفرس ونحن في قلب الصحراء؟ لم يجبها عبيدة كذلك، بل سار قليلا ثم شرع يحفر في الرمال حتى استخرج صرة، ثم فتحها فإذا فيها قماش وبعض الأدوات، فقام بنصب خيمة صغيرة، وطلب من فيروز أن تستظل تحتها من وهج الشمس. كانت الحرارة لا تطاق، فخففت فيروز من ملابسها وجعلت تنشف العرق المتصبب منها بمنديلها، ثم اشتكت لعبيدة من أن الحر سيحرق بشرتها وأن الصحراء لا تناسبها، كما اشتكت من الجفاف والعطش الشديدين. لكن عبيدة طلب منها أن تمكث في الخيمة ريثما يجلب لها ما تأكله. ذهب عبيدة، فجلست الأميرة تنتظره على مقال الرمال الحامية حتى أوشكت الشمس على المغيب. حينها سمعت فيروز عواء قريبا،
فذعرت واعتراها الخوف الشديد، فتقوقعت في خيمتها، ثم فكرت في حالها وما يجري عليها وإلى ما أوصلها عنادها إليه، فأخذت تبكي وتحن إلى عيش القصور. وبعد برهة عاد زوجها فسرت لرؤيته، وكان قد اصطاد حيوانا صحراويا صغيرا، حيث قام بسلخه وشقه أمامها، فأشاحت هي بوجهها ولم تتحمل منظر الدم، ثم أوقد نارا وشوى اللحم عليها وقدم بعضه لفيروز، فلم تتناول منه قضمة لأن اللحم كان شبه ناضج، ولأنها غير معتادة على الأكل بتلك الطريقة، لكنها شربت ماء من قربته، فأصيبت بالدوار لأنها لم تأكل أو تشرب أي شيء منذ الصباح، فتمددت في خيمتها، فحاول عبيدة أن يقترب منها فمنعته، فصاح بها: أنا زوجك، فكيف تمنعيني عنك؟ فتوسلت به أن يتركها تستريح، فنهض هو وانصرف، لكنها طلبت منه ألا يبتعد عن الخيمة لأنها قد سمعت عواء قبل قليل، فجلس عبيدة قرب النار حتى نامت فيروز. وعندما استيقظت فجرا لم تجد عبيدة، فصارت في الأرجاء تنادي عليه حتى عاودها الدوار والإرهاق، وعندما أرادت العودة إلى الخيمة لم تهتدي إليها، خصوصا وأن الريح قد محقت آثار قدميها، فأصيبت بالهلع وأخذت تصرخ حتى جف حلقها، ثم سمعت أصواء العواء من جديد، فلم تعد ساقيها تحملانها، فسقطت على الرمال وأخذت تزحف وقد أيقنت بالهلاك. وهنا ظهر عبيدة من جديد، فحمل زوجته وأعادها إلى الخيمة ورش الماء على وجهها، فانتعشت قليلا، لكنها شرعت بالبكاء وطلبت منه أن يعيدها إلى سمرقند، فأخبرها أن الصحراء منزله ولن يتركها، فطلبت هي منه الطلاق لأنها لن تتحمل أكثر من ذلك، لكنه رفض، وأخبرها بأنها ستتعود على الحياة هنا لو بقيت معه 10 أشهر فقط. ذهلت فيروز وصاحت: 10 شهور؟ أنا لن أطيق العيش هنا ليوم واحد، أرجوك ارحمني وأطلق سراحي. كان عبيدة يحمل طائرا صحراويا مذبوحا، فقام برميه عليها وقال: سأغيب طوال اليوم وسأترك النار مشتعلة، فلا تدعيها تخمد. حاولي أكل شيء من الطعام، فأنت لم تتذوقي شيئا منذ يومين. ومرة أخرى ترك عبيدة زوجته، فأمضت النهار بطوله جالسة لا تفعل شيئا، حتى كاد الملل والجوع أن يفسكا بها، فنظرت إلى الطائر المذبوح ولم تعد تتحمل الجوع أكثر من ذلك، حتى مدت يديها ونتفت ريشه، ثم شقته بحجر مسنن وهي تشعر بالغثيان كلما نظرت إليه، ثم قامت بشوائه على النار وتناولت لحمه غير الناضج وغير المملح وهي تبكي لأنها مضطرة إلى ذلك، وإلا انهارت من الجوع. وحالما عاد عبيدة مساء وهو يمسك بلجام فرسه، حتى هرعت إليه فيروز وهي تتوسل به أن يعيدها إلى سمرقند، ليس لأجل الطلاق، فهي كانت قد نسيت موضوع التحدي نهائيا، ولكن لأنها قد اشتاقت إلى أبيها وتتمنى أن تراه. حينها أركبها عبيدة الفرس ثم انطلق بها حتى دخل سمرقند، فتوجه بها إلى القاضي الشرعي وأجلسها عنده، ثم خرج عبيدة وعاد ومعه رجلين ملثمين، وقال: هذان الرجلان سيشهدان على طلاقي منك أمام القاضي. وعندما أراد عبيدة أن ينطق بكلمة الطلاق، وإذا بفيروز تصرخ به: لا، لا تفعل. فقال لها: لماذا؟ أليس هذا ما تريدينه؟ أجابت: لم ينقضي اليوم الثالث لزواجنا بعد، فلو طلقتني وعدت إلى أبي فسأكون قد فزت في التحدي، وسيضطر أبي إلى الإيفاء بوعده ويعتذر لي بنفسه في الشوارع. ثم أمطرت عيناها الدمع بغزارة وهي تشاق وتقول: مسكين أبي، لو يعلم كم أحبه وكم كنت حمقاء لأني عصيت كلامه ووقفت بوجهه. وهنا قال أحد الشاهدين: إنه يعلم الآن.
ثم أماط ذلك الشاهد عن اللثام، فإذا هو الملك نفسه. صاحت فيروز بدهشة الفرح وركضت نحو أبيها تقبل يديه وهو يقبل رأسها، وهي تقول سامحني وهو يقول سامحيني، ودمعهما يسكب تأثرا. أما عبيدة فقد أزال عنه اللحية والشعر الكثيف، فإذا هو الأمير خلدون. فيروز لم تستطع تمييزه لأنها لم تقابله سوى مرة واحدة من قبل، فازداد إعجاب الأميرة على إعجاب، فأخبرها الأمير أن أمر دخول سمرقند من بوابتها الوسطى وأخذه لفيروز للعيش في بيئة قاسية كالصحراء هو تدبير مشترك بينه وبين الملك، وأنه كان قد هيأ سلفا الموقع الذي سيصطحبها إليه، وكان قد جهز الموقع بعدد من لفائف الطعام ودفنها كي يستفاد منها تماما كالسرة التي تحوي الخيمة. وعندما كان يتركها هناك فإنه في الحقيقة لم يكن يبتعد كثيرا، بل كان يختبئ بين الرمال وتحتها ليراقب الأميرة ويحرسها، وأن أصوات العوائل التي كانت تسمعها ما هي إلا صوت الأمير خلدون. هنا أدركت الأميرة مدى الأذية التي كانت تسببها لمن حولها بسبب غرورها وعجرفتها، ومقدار الجهد الذي بذلوه حتى جعلوها ترى نفسها وتدرك حقيقتها ومدى قبحها. فاعتذرت للجميع وأسرفت في الاعتذار، بل وسارت في شوارع سمرقند وهي تعلن للجميع عن اعتذارها الصادق بحق كل من أساءت إليهم. أما أمر زواجها من خلدون فقد استمر ولم ينتهي بالطلاق، وعاشا بسعادة إلى أن توفاهما الموت. إلى هنا أصدقائي نصل إلى نهاية هذه الحكاية الممتعة، أتمنى أن تنال إعجابكم. إذا كانت لديكم أي ملاحظة على طريقة السرد أرجو أن تكتبوها في التعاليق. وإلى اللقاء أصدقائي مع حكاية جديدة من مكتبة الحكايات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وتصبحون على خير.